علشان خاطر سعادتك لازلنا بنتكلم في موضوع النية والأهداف، وبنقول قاعدة مهمة إن الإنسان أول ما يقع في مشكلة من الخطأ إن هو يبحث في هذه المشكلة أو يحاول يحلها، ولكن الصح إن هو يركز على الهدف ويشوف هو عاوز يوصل فين وإيه أسهل طريق يوصله لهذا الهدف. في قصة شهيرة أيضا حصلت لليابانيين بعد الحرب العالمية الثانية لما انفجرت القنبلة ودمرت البلد في إحدى مصانع الصابون أو في أحد مصانع الصابون. كان بيقابلهم مشكلة إن المكن كان شغال بسرعة، وبالتالي في علب صغيرة من علب الصابون كانت بتتقفل قبل ما الصابونة تدخل فيها. قعدوا يفكروا ليه بيحصل كده وإزاي نتغلب على هذه المشكلة. ظلوا فترة طويلة يبحثوا، صرفوا مبالغ ضخمة أيضا، وقعدوا وقت طويل إلى أن ابتكروا خطوط إنتاج جديدة حطوا فيها أجهزة أشعة بتكشف علب الصابون، لو العلبة فاضية بتنزل في مكان، ولو العلبة مليانة بتنزل في مكان تاني. حطوا أجهزة حساسة بتقيس وزن العلبة أيضا، لو العلبة فاضية بتروح في مكان وخط السير بيتغير. وبالتالي قعدوا فترة وبجهد إلى أن حلوا هذه المشكلة. الصينيين قريبا قابلتهم نفس المشكلة في أحد مصانع الصابون، ولكنهم بمنتهى الهدوء فكروا إحنا هدفنا إيه؟ إحنا هدفنا إن العلبة الفاضية ما تنزلش في الكرتونة. حطوا على خطوط الإنتاج مراوح بمنتهى الهدوء، مروحة العلبة الفاضية بتطير ولكن العلبة المليانة بتنزل عادي خالص، ولم يبذلوا لا جهد ولا مال ولا خطوط إنتاج اتغيرت ولا مصاريف ولا إلى آخره. وبالتالي اعرف دايما سعادتك أول ما مشكلة تقابل سعادتك، علشان توصل لسعادتك احذر انك تفكر في المشكلة، ولكن قول ايه اللي ناقصني لو جه هيحل الموضوع عندي. فكر في الحاجة اللي ناقصاك، فكر في طريق سهل يوصلك للحاجة اللي ناقصاك. مثال تاني عملي بقى، لو واحد عنده ديون او عنده مشاكل مادية، من الخطأ ان هو يبحث في الديون او يظل يعاني او يحاول ان هو يتخلص من الديون، لانه هنا وفي قاعدتين مهمين في علوم الطاقة بقولهم اكتر من مرة، أن ما تركز عليه يزداد ويكثر، وما تقاومه يزداد أكثر. لو أنت ركزت على مشكلة الديون هتزيد في حياتك، لو حاولت تقاومها هتزيد أكتر لأنها فيها تركيز مع مشاعر أقوى من المقاومة، وبالتالي هتبدأ تزيد في حياتك. يبقى الصح ساعتها إيه؟ الصح للشخص اللي عنده ديون أو عنده مشاكل مادية إن هو يبحث عن الغنى، يبحث كيف يكتسب المال. مش قلنا الحلقة اللي فاتت إن ربنا سبحانه وتعالى خلق الغنى، وغياب الغنى هو فقر. فالإنسان اللي عنده ديون هو عنده حالة من الفقر، إذا ظل يقاوم الديون أو يقاوم الفقر هيفضل في هذه المشكلة. ولكن الصح إنه يبحث عن الشيء البوزيتيف اللي لما غاب عمل الشيء النيجاتيف. ما انتوش ملاحظين إن سيدنا محمد علمنا إن الإنسان لما يكون في مشكلة مادية ويقول الدعاء ده: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. قال إن يقول الدعاء ده ربنا يقضي عنه دينه ولو كان مثل جبل أحد، وفي رواية تانية مثل جبل تاني مش فاكر اسمه ايه. ولكن لو ركزنا في الدعاء هنلاقي الدعاء كله كلام في البوزيتيف، كلام في الغنى، كلام في المال، ليس فيه أي ذكر للفقر أو للديون. ركز دايما على اللي انت عاوزه. لما تكون بتقابل مصيبة أو بتقابل أي مشكلة، اقعد مع نفسك وفكر، حاول تتخلص من المشاعر السلبية اللي بتنتابك أثناء هذه المصيبة، وفكر ايه اللي هيحصل لك في حياتك لو جالك الشيء البوزيتيف. يعني لو أنت في حالة الديون، علشان تخلص من المشاعر السلبية فكر ايه اللي هيحصل في حياتك لو بقيت غني، ولو بقى معاك فلوس، ولو سددت لكل الناس فلوسهم. هتحس ساعتها بالراحة وهتساعد نفسك أكتر لأنك تخرج من هذه المشكلة. أشوفكم بعد الفاصل إن شاء الله. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل. كنا بنتكلم عن الإنسان اللي ممكن يحصل له أي مشاكل أو مصايب في موضوع المال مثلا. قلنا قبل كده وإحنا بنتكلم عن الطاقة إن الإنسان لما تكون طاقته سلبية بتساعد على زيادة الحاجات السلبية في حياته، وتساعد على جذب مزيد من المشاكل أو من الأمور السلبية أيضا لحياته. فالإنسان أول ما يكون في مشكلة
لازم بسرعة يحاول يخرج من هذه المشاعر. لا تجعل مشاعرك تبعا للظروف، ولكن خلي مشاعرك تبعا للهدف اللي انت عاوزه علشان يجي بسرعة. لو انت اتقنت هذه الطريقة هتقدر بسهولة تتحكم في الظروف اللي حواليك أيا كان، لأن العلماء بيقولوا دلوقتي أن الظروف المحيطة بالإنسان تأتي تبعا لمشاعره وليس العكس. فالإنسان أول ما بيخلي مشاعره وأحاسيسه تبعا للظروف بيخلي اللي جاي تبعا للمشاعر، يعني بيخلي الظروف تبقى دايما سلبية وتنهال عليه أكتر وأكتر وأكتر. فبنقول دايما لما الإنسان يكون في حالة سلبية بسبب مشكلة أو بسبب ظرف ما، يحاول بسرعة يعلي من مشاعره، يعمل حاجة محببة إلى النفس، يطلع للبحر مثلا. والبحر على فكرة من أقوى الطاقات الإيجابية في الكون، اللي بيمتص من الجسم الطاقات السلبية بصورة رائعة بسبب الأيونات السالبة اللي بتسحب من الجسم الأيونات الموجبة اللي هي ليها تأثير سلبي على جسم الإنسان، واللي بتكون بسبب الموبايلات أو الكمبيوترات أو التلفزيونات وهكذا والعربيات والكهرباء وإلى آخره، وبسبب المشاكل النفسية اللي الإنسان بيعدي بيها لما يقعد قدام البحر، أو يفضل إنه ينزل في البحر المالح، بيمتص من جسمه كل الطاقات السلبية. عشان كده بيحس براحة وبيحس بهدوء وبيحس إنه مقبل الحياة مرة أخرى، وبيعرف يفكر بسرعة ويفكر بطريقة كرياتيف أو إبداعية في الهدف اللي لو تواجد في حياته هيحل كل المشاكل أو هيحل المشكلة اللي موجودة عنده. يبقى مطلوب منك حاجتين لما تكون في مشكلة. أول حاجة تفكر إيه الهدف أو إيه التارجت اللي لو جالك هيخلي المشكلة تكون مش موجودة. ثانيا تفكر إيه القناعة اللي انت كنت مقتنع بيها جواك اللي خلت المشكلة دي تحصل. لأن احنا قلنا قبل كده وبنكرر تاني، أنت نتاج فكرك. ما تفكر فيه الآن سيحدث غدا، وما حدث لك اليوم كنت بتفكر فيه أو كنت مقتنع بأنه هيحصل بالأمس أو قبل كده. لازم تتعامل مع المصايب بطريقة بسيطة شوية، ما تحاولش تكبر الموضوع، ما تحاولش تشوف الموضوع وتحاول تضخم منه. وهنا هننتقل لجزئية تانية مهمة، إن الإنسان اللي بيحاول يضخم من الأمور كأنه بيدي أوردر أو أمر لعقله الباطن إن أنا في مصيبة، أنا في مشكلة. عشان كده بنكرر تاني، احذر أن تصف ما أنت فيه. اوعى تقول أنا الديون مبهدلاني، أنا عندي مشاكل مع كذا وكذا وكذا، مش عارف أعمل إيه، الدنيا بايظة، الدنيا منهارة، حياتي تعيسة، حياتي جحيم، أنا حظي وحش. كل هذه قناعات سلبية بتتحفر في عقلك الباطن، ويبدأ العقل ينفذها، ويبدأ الكون كله يتحرك عشان ينفذ هذه القناعة. هرجع وأقول لك نقطة مهمة قوي، إنك عمرك ما اللي حواليك هيتغير إلا ما تغير هذه القناعات وهذه الاعتقادات اللي انت مؤمن بيها ومتمسك بيها. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. دايما اقعد مع نفسك، اكتب ايه قناعاتك عن الحياة، ايه قناعاتك عن الجواز، ايه قناعاتك عن الفلوس. شوف انت كتبت ايه واعرف ان ده هو اللي هيحصل لك في حياتك. لو في حاجة انت كاتبها بوزيتيف حافظ عليها، لو في حاجة انت كاتبها نيجاتيف حاول تعكسها وتقولها دايما وتحفرها كقناعة جواك، عشان اللي يجيلك في المستقبل يكون تبعا لهذه القناعة. نتكلم بتفصيل وبعمق أكتر في موضوع المشاكل اللي بتقابل الإنسان في الحلقة الجاية إن شاء الله. أشوفكم على خير.